Salam alaikum, fait l'épisode 1 sur les questions concernant le méthode de calcul de la taille de l'échantillon à partir de la marge d'erreur ou la largeur. أول حاجة la marge d'erreur. شنو هي la marge d'erreur؟ هي t fois les quartiers de la population sur racine de n. Si les quartiers est connu لو في حالة les quartiers est inconnu ما كيكونش معطى لينا كنغومبلاسيو les quartiers de la population par S. La largeur, تسمعوا la largeur هو l'amplitude. شنو هي l'amplitude؟ هي 2 fois la marge d'erreur. يعني AI est égal 2 fois la marge d'erreur. AI est égal 2 fois la marge d'erreur si les quartiers كنقولوا كنديروا les quartiers sur racine de n. Si les quartiers est inconnu كنعوضوا les quartiers par S. Ou la valeur de t كتحسب la table de la loi normale كنحسبوها ب 2 pi de t moins 1 كنحسبوها بلا كنجبدوها من la table de la loi normale. واخا يكون x بار سوي لوا ستودنت. Par exemple, faites l'examen هذا قالك x le poids d'un produit en kilogrammes suit loi normale. Le service de contrôle prélève 25 pièces de ce produit et constate que le poids moyen est 50 kg avec une variance de 24 kg. هنا كنلاحظوا les quartiers de la population est inconnu ou la taille de l'échantillon inférieure à 25. Donc x bar suit loi student. واخا x bar هنا suit loi student في الكيستيون الرابعه قالك ديتيرميني ان غنجبد لا ديتيرميني ان باغ لا لاجور ولا باغ لا مارج ديرور غتجبد هذيك لا فالور دو تي غتجبدها بلا طابل من لا طابل لا لوا نورمال ا بارتير من 2 بي دو تي موان 1 كي تيغال 1 مو الفا لو سوي دو كونفيونس. هادشي في ليشانتيوناج. اما في ليستيماسيون كتقول اس دو بي دو تي موان 1 تيغال لو سوي دونكادغمون. بون حنا قال لك هنا كاستيون 4 ديتيرمين من بعد ما درنا ليستيماسيون بونكتويل دو لا موين وبينا بانه كوريكت خصنا نبينو بان سون بيي اي كونفيرجون. كاستيون 2 قال كان كالكول انترفال دو كونفيونس 90% دو لا موين. هنا كنقولوا اكس با سوي لوا ستودنت كنجبدوا لا فالور دو تي بلا لوا ستودنت كنخرجوا هنايا الانترفال دو كونفيونس بلا لوا ستودنت. هنا لا ميم شوز ديروا l'intervalle de confiance de la variance à 90%. Question 4 قالك déterminer n pour que la largeur de l'intervalle de confiance est égale 0,90 soit réduite de moitié. يعني la largeur ديال l'intervalle de confiance de la moyenne à 0,90. يعني لارجور ديال هاد لا موين اللي حسبنا شنو هو لارجور اللي قلت لكم شنو هي لا مارج ديرور في هنا في هاد لوكا تجيو تحسبوا لا مارج ديرور تعطيكم 1.711 و اس عندنا هي 5 من بعد ما حسبتوها. شنو كنعرفوا لامبليتود هي لارجور ايت ايغال 2 فوا لا مارج ديرور. يعني largeur ديال l'intervalle de confiance de la moyenne في 90% اللي هو 1.711 في جوج. حيت ما قلت لكم لارجور كيساوي جوج فوا لامبليتود يعني جوج فوا لامبليتود ديال هاد الانترفال 90%. قال لك سوا ريدويت دو مواتي يعني غينقص بالنص. دونك هي اي لامبليتود دو الانترفال دو كونفيونس 90% موان اي سور 2. هاد اي موان اي سور 2 كتساوي لنا اي سور 2. من بعد ما توحدوا المقام تعطيكم اي سور 2. دونك اي سور 2 شنو كتساوي 2 يعني لامبليتود سور 2 كتساوي 2 فوا لا مارج ديرور. هنا لي كارتيب ايت انكوني اون رومبلاس لي كارتيب بار اس لي اس سور راسين دو ان. شنو غنعوضو لامبليتود باش نعوضوها هي جوج فوا لا مارج ديرور ديال هاد الانترفال يعني جوج فوا 1.711 هي درت 2.711 نقسموه على جوج تيكال جوج فوا تي فوا اس سو راسين دو ان. هنا غنختازلو جوج مع جوج تبقى لنا غير 1.711 كتساوي جوج فوا لا مارج ديرور. يعني
خاصنا هاد لا فالور دو تي واخا اكس بار سوي لوا السوداء غنجبدو لا فالور دو تي بلا لوا نورمال اي فوا يقول لكم لا طاي دو ليشونتيون كالكولي لا طاي دو ليشونتيون ولا شي كيسيون كونسيرنون لا ديتيرميناسيون دو لا طاي دو ليشونتيون عرفوا تخرجوا لا فالور دو تي دابخي لا طابل دو لا لوا نورمال عندو دو بي دو تي موان زان ايكال 0.9 بي دو تي كتساوي 1.9 على جوج هي 0.95 غنقلبو في لا طابل لا لوا نورمال نلقاوها 1.64 هي تي غنجيو نعوضو بلاصه تي ب 1.64 غتولي 1.711 تساوي لينا جوج فوا 1.64 في 5 على غاسين دو ان غتساوي لنا غاسين دو ان 2 او كاري ايت ايكال جوج في 1.64 في 5 على 1.711 2 او كاري. عاود نتاكد منها واش 92 ولا لا. جوج 1.64 في 5 قسم على 1.711 او كاري اللي هي 92 يعني لاطاي ديال الشونتيون كتساوي 92 اللي لا فايتكم قالوا لنا ديتيرميني ان بور كو لا لارجور دو لانترفال دو كونفيونس ا 90%. ما قالوش لنا سوا غيدوي دو مواتي. شنو كنعرفوا هاي جوج فوا لا مارج دو لامبليتود كتساوي جوج فوا لا مارج ديرور يعني جوج فوا تي فوا اس سوغ راسين دو ان ولا مارج ديرور في لانترفال دو كونفيونس ا 90% دو لا موين هي 1. لا مارج ديرور هي 1.711 دونك غنديرو جوج فوا 1.711 ايتيكال جوج فوا تي فوا اس سوغ راسين دو ان. نختارو جوج هنا مع جوج غتولي تساوي لنا 1.711 كتساوي لنا لا فالور دو تي هي 1.64 فوا 5 اس هي 5 سوغ راسين دو ان غتولي لنا راسين دو ان ايتيكال 1.64 في 5 على 1.711 وندخلو الاو كاري باش نحيدو الغاسين ديال ان تولي ان تساوي لنا 1.64 في 5 على 1.711 2 او كاري كتساوي لنا 23. لاطاي تساوي لاطاي ديال ليشونتيون لاطاي ديال ليشونتيون كتساوي 23. جيسبر تكونوا فهمتوا. انا درت لكم هنا دو كا. هنا الكا كيقول لك سوا غيدوي دو مواتي هنا يقول لك سوا ما كيقولش لك سوا غيدوي دو مواتي يقول لك غير حسب ليا لاطاي ديال الشونتي ابارتيغ de la largeur de l'intervalle de confiance اللي معطي لينا هنا 90%. جيسبر كونوا فهمتوا. اللي فاهم يدير لايك اللي ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع لي زوطخ ستوديون. مازال غندير واحد ليكزامبل اخر ديال لا ديتيرميناسيون دو لا تاي دو ليشونتيون. اكزامبل اخر راه كاين فهاد ليكزارسيس نيميرو 2 ديال راه في لو فريكونس فهاد ليكزام ديال سيسيون نورمال 2018. نساوناش بالدعاء وفي امان الله.